واش عمرك سمعت شي صوت وكبر ليك القلب ومن بعد تفطنت ما كاين حتى واحد؟ ولا شفت شي حاجة بعينيك وقلت واش أنا كنحلم ولا شنو واقع؟ هاديك راه كتسمى الهلوسة، ولا كما كنقولوا بالدارجة بغطاط. الهلوسة ماشي جنون وماشي ضعف إيمان وماشي عيب، هي غير إشارات كيصيفطها العقل ملي كيكون طايح عليه الضغط بزاف. شي ناس كيسمعوا أصوات، شي ناس كيشوفوا ظلال، وشي خرين كيحسوا بحوايج ما كايناش أصلا. والمشكل ماشي في الهلوسة، المشكل في الصمت. بزاف كيسكتوا حيت خايفين يتفهموا غلط ولا يتقالوا عليهم مخلوعين، ولكن الحقيقة أن العقل ملي كيعيا كيهضر بطريقته. قلة النوم، القلق، الصدمات أو حتى العزلة الطويلة كلهم يقدروا يوصلوا الإنسان لهاد المرحلة. إلا وقعت ليك ولا شي واحد قريب ليك، راه ما خصكش تحارب بوحدك. الاعتراف أول خطوة، والهضرة كتنقد أكثر مما كتضر. ماشي كل شي كيبان وماشي كل ألم مسموع، ولكن أي واحد كيحس بالبغطاط راه محتاج يفهم قبل ما يتحكم فيه الخوف.